بسم الله. فتحت الجلسة. جلسة اليوم مخصصة لمرافعة النيابة. النيابة تتفضل. هيئة المحكمة الموقرة. قضية اليوم كان مقدر لها أن تنظر أمام محكمة الجنح، مثل الكثير من القضايا المشابهة والمتعلقة بحوادث الطرق، حيث عادة ما ينتهي الحكم فيها بإخلاء السبيل أو دفع كفالة نتيجة لتوجيه تهمة القتل الخطأ للفاعل. لكننا اليوم نعرض حيثيات القضية في ساحة محكمة الجنايات لتأخذ العدالة مجراها في تحديد العقاب الذي يجب أن يوقع على الجاني نظير ما اقترفه من جرم آثم أدى إلى إزهاق روح بريئة لا حول لها ولا قوة، انضمت إلى قائمة ضحايا توسعات كورنيش الإسكندرية الذي أصبح يمثل خطرا بالغا على أرواح المشاة من المواطنين. وملف القضية تضمن العديد من المفاجآت والمفارقات، حيث كانت البداية عندما احتدم الخلاف بين المدعو كرام بسيوني وزوجته سناء الجهري. الو الو الو، مش ده موبايل الأستاذ كرام بسيوني؟ ايوه، مين حضرتك؟ عميلة. عميلة ايه بالظبط؟ عميلة من العملاء اللي ليهم شغل مع الأستاذ كرام. ايوه، بس كرام شركته اتخصخصت وهو بقاله 2 طلع معاش. والله أصله ما قاليش. قالك او ما قالكيش ما تفرقش يا حبيبتي، لانه متعود ان هو يكذب. ايه ده؟ معقول واحدة تتكلم عن جوزها بالشكل ده؟ يعني انت عرفتي ان انا مراته، يبقى عندي حق بقى اتكلم عليه ولا لا؟ الو حمام منعش، كنت محتاجه. الله، انت لسه ما طلعتيش البدله الزيتي والشوز الاسود؟ الله، انت ماسكه الموبايل بتاعي ليه؟ مش قلتلك كذا مره بطلي تفتشي في خصوصياتي؟ انا كنت برد على عميله من العميلات، جايز يعني يكون في مصلحه ولا حاجه. اعمل ايه يا سناء؟ العلاقات اللي انا عملتها وانا محاسب في شركه الغزل حبيت استفيد منها بعد ما الشركه اتخصصت. اهو البوتيكات ومصانع الملابس بتحتاج خبرتي وامكانياتي. بس كده؟ قصدك ايه؟ خلاص بقى، انا فاض بيا، قرفت من تصرفاتك يا اخي، مليت من كذبك، ريحه الخيانه بقت بتفوح منك كل يوم اكتر من اللي قبله. انت اللي انسانه شكاكه، اعمل لك ايه؟ تعمل حاجه واحده بس. ايه هي يا اختي؟ طلقني وعيش يا اخويا زي ما انت عايز. طب مين بقى يخدمني ويشوف طلباتي؟ انت مش ممكن تكون انسان. اللي يعمل زيك كده ويجري ورا شهواته يبقى اكيد حيوان. اخلصي. مش هخلص يا كرام، وهتشوف انا هعمل ايه. اعلى ما في خيلك اركبيه. شيال، حد عايز شيال؟ تعالى خد الحاجات دي. حاضر يا مدام. بيت حضرتك فين؟ قريب في الإبراهيمية على الترام جنب الفرن الجديد. يا رب، أنا وصلت حضرتك قبل كده. والله شاطر. شغلتي اللي بعيش منه، أنا عندي 7 عيال وأمهم. طب خلاص، هو مسلسل ولا إيه؟ تعالى من هنا. حاضر. أدخل الحاجة جوه الشقة؟ لا شكرا، خد يا ايوه يا مدام. ربنا يكرمك ويجبرك. الله، انت هنا يا كرام؟ ايوه دنيا، انت ايه اللي خلاكي تتصلي بيا؟ انت مش عارفه ان الوضع شايط بيني وبينها؟ وايه الجديد في كده؟ المهم اني كان لازم اكلمك النهارده. اشمعنى؟ اولا وحشتني موت، وثانيا لقيت شقه ايجار جديد قريبه جدا من هنا في ظهر كليه الهندسه، انما شقه ايه، لقطه. والشقه اللي انت فيها دي بس مالها؟ دي مفروشه يا كرام، وبعدين احنا اتفقنا ان احنا نقعد هنا لحد ما نلاقي حاجه تمليك او ايجار جديد. ولا رجعت في كلامك؟ ايوه، بس انا سحبت مبلغ كبير من مكافئتي، ولو سحبت تاني هتبقى مسألة مكشوفة قوي. يعني ايه؟
أنا ما عنديش استعداد أكمل معاك في شقة مفروشة يا حبيب قلبي وأبقى محددة كل شوية، وخصوصا إن وضعنا هنا لا هو شرعي ولا حتى نص شرعي. كرام، يا أنا يا الشقة. خلاص يا دنيا، احنا نبقى نروح نشوفها. هتعشينا ايه النهارده؟ صبيت وبطارخ، وهتشرب مية يوناني متعتقة هتنسيك اسمك. صحيح، وانا اسمي ايه؟ اسم النبي حرسك وصينك ليا يا كوكي. حليوة يا حليوة، قوم، صدري اتهبج علي، مش عارفة اخد نفسي، البخاخة فديت يا حليوة. دلوقتي يا حميدي، دلوقتي عرفت انها فضيت. معلش يا اخوي، معلش، أنا كنت اليومين اللي فاتوا كويسة. وانا هلاقي فين أجزخانة فاتحة السعادة؟ احنا قرب الفجر، تعال نروح المستشفى. الأجزخانة اللي في آخر الشارع بتفتح بالليل، هاتلي منها وهنوفر فلوس التاكسي والبهدلة بتاعت المستشفى. أمري لله، دي بالعواقب سليمة يا رب. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هي الأجزخانة الجديدة اللي بتشتغل بالليل مكانها فين؟ عند اليافطة اللي هناك دكها. باي، علم في المتبلم يصبح ناسي. كتر خيرك. ما عليكش يا ابوي الكلام. عالشركة بتوعت الزبالة يفضوا الصناديق ويرموها في أياتها حتة. شوف الصندوق مرمي كيف في نص الشارع. استنى اجيبهولك، استنى. وعليه روح لحالك يا اخوي. حسبي، لا حول ولا قوة إلا بالله، العربية طوحت الولية. ايه دي طلعت لنا منين دلوقتي في نص الليل؟ طلعت ولا نزلت؟ دي ما بتتكلمش، الخبطة جامدة يا بيه. وانا ذنبي ايه؟ حد قال لها تقف في نص الشارع؟ والعمل ايه دلوقتي؟ عايزين نسعفها. وانت تعرفها؟ لا يا خالي، انت يا خالي، دي مش حاطة منطق. اطلب الاسعاف يا بيه. اسعاف ايه وزفت ايه؟ يلا شيلها معايا، نحطها في العربية نوديها المستشفى. يلا. طب نوديها الأجزخانة دي أجرى، جايز يصيفوها. أجزخانة ايه يا بني آدم؟ خلاص أنا هوديها المستشفى اللي في آخر الشارع. ايه مالك بتلح كده؟ لا ولا حاجة، بس لو حد سأل عليه يعني أصلي مش هقدر أركب معاك، أنا كمان لازم أجيب بخاخة لمراتي. طب اديني عنوانك ولا ايه؟ وده وقته. امشي يا راجل، انت امشي، المهم اسعفها وبسرعة. انت متأكد يا علاوي ان دي المستشفى اللي جابها فيه؟ لا، مشي بالعربية قدامي يا حميدي، هو هزار. السلام عليكم. وعليكم السلام. أنا عايز أسأل عن واحدة جت امبارح بالليل، خبطها عربية. هي اسمها ايه؟ معرفش، بس اللي خبطها أستاذ لابس بدلة غامقة ونضارة بيضة. الدفتر قدام اهو، مفيش أي حالة حوادث جات لنا. طب يا أخويا اسأل زملاتك، إلهي ربنا يخليه. من غير ما أسأل، الحالات كلها باليوم والساعة قدامي. طب وبعدين يا حميدي؟ خلاص نروح نسأل في الحتة اللي قابلتها فيه، أكيد تلاقيها ساكنة هناك ولا بتشتغل عند حد في نفس المكان. طب ايه اللي جرالها يعني؟ ايه اللي جابها هنا؟ ايه اللمة اللي هناك دي؟ اسعاف بوليس، يا ساتر يا رب. ايه فيها ايه؟ ام ريحانة البوابة لقوها مرمية على الخرابة ودماغها بتنعر دم. وروني كده. يا نهار اسود، دي هي. انا عارف اللي خبطها. ده كل اللي حصل قدامك يا عليوة؟ ايوه يا باشا. طب ليه ما خدتش نمرة العربية؟ أنا لا بعرف أقرأ ولا أكتب. طب لون العربية إيه؟ غامقة، يا كحلي يا سودة. الدنيا كانت ليل وأنا كل هم الست المرمية على الأرض ومراتي اللي عايز نسعفها بالبخاخة. طيب ممكن تقولي مواصفات صاحب العربية؟ يعني إيه يا باشا؟ يعني شكله، سنه، طوله، عرضه،
كان لوحده ولا معاه حد؟ كان لوحده، وهو راجل زي بتوع تمثاليات التلفزيون، لبسه فخم وعمره كده جد 50 سنة، شعره فيه أبيض ولابس نضارة بيضة وشنبه خفيف. كان متماسك وهو بيتكلم؟ ها؟ يعني ايه يا باشا؟ يعني كان سكران، مش مركز، مسطول، حاجة كده يا عليوة؟ كان زي ما يكون مش مصحصح، بس بيتكلم كويس. طيب امضي على أقوالك وما تسيبش اسكندرية، لأننا هنطلبك تاني. يا حبيبتي ياما، كده تتخطفي مني بسرعة البرق. الله يجازي اللي كان السبب، الله يجازي اللي كان السبب. والدتك بتشتغل حارسة للعقار بقالها قد ايه يا ريحانة؟ مسكت العمارة مع أبويا الله يرحمه من حوالي 20 سنة، كملت هي بعد موت أبويا، وأنا يعني كنت بساعدها على قد ما أقدر. هي نظرها ضعيف أو عندها إعاقة في الحركة، يعني جايز عدت وهي مش واخدة بالها بحكم السن، مشيها بطيء أو... يا باشا دي بوابة لعمارة 10 أدوار، كانت زي الجمل، الله يرحمها ويسامحها. بعد إذنك يا باشا، أنا عاوزة البطاقة بتاعتها. بطاقة إيه؟ الرقم القومي اللي كانت معاها في المشرحة، قالوا لي إن البوليس أخدها. محضر المعاينة بيقول إن المتعلقات الموجودة مع والدتك لحظة العثور عليها أهي: حلق دهب عيار 18، خاتم فضة بفص أخضر، حافظة نقود فيها 17 جنيه. مفيش غير كده. طب والبطاقة راحت فين؟ دي طلعتها عشان تقبض معاش أبويا من الشؤون الاجتماعية، وأكيد أنا كمان هحتاجها. كويس إنك قلتي المعلومة دي. عندك أقوال تانية؟ دم أمي في رقبتكم يا باشا، لازم تمسكوا اللي قتلها، لازم تمسكوا اللي قتلها. ما تشيليش هم يا ريحانة، أنا وخالتك حميدة في مقام أبوك وأمك الله يرحمهم. أي حاجة تعوزيها، أي حد يضايقك، إحنا موجودين. كتر خيرك يا عم عليوة، أنت وخالتي حميدة خففتوا عني كتير قوي. يا ما نفسي ناري تبرد والراجل ده يتمسك. نفسنا كلنا يا بنتي. دي خالتك حميدة من يوم ما شافت المرحومة مرمية وهي مش قادرة تصلب طولها، وبتدعي على اللي عمل الحادثة في كل صلاة. الحوادث دي بيقولوا إنها بتتأيد قتل خطأ، واللي بيموت أهو ربنا يتولاه. ما تأخذينيش يا ريحانة، أنا فهمي على قدي، واللي نعرفه إن اللي يموت حد بعربيته ويهرب بياخد حكم. ده لو معروف للحكومة، لكن اللي خبط أمي لا العربية نمرتها اتاخدت ولا الراجل معروف عنه أي حاجة. إيه؟ العلام برضو حلو، لو كنت بعرف أقرأ كنت لقطت النمرة، أو يا ريتني حتى ركبت معاه. ما انت بعذرك يا عم عليوة، يعني هتركب معاه وتسيب خالتي حميدة من غير بخاخة لصدرها؟ ما هي كانت رخرة بعد الشر جرالها حاجة. أسر الكلام، أنا عشمي في ربنا كبير، واللي زينا مين لهم في الزمان ده غير ربنا. ونعم بالله يا عم عليوة، ونعم بالله. يا كوكو، ايه رأيك في الشقة الجديدة؟ بذمتك مش لقطة؟ طبعا، وأتمنى إنك ترتاحي فيها. يا حبيبي يا كرام، ما كنتش عارفة إنك بتحبني لدرجة إنك تكتبها باسمي. أيوة، بس في شروط في العقد بعدين هتعرفيها، يعني باسمك في حالات ومش باسمك في حالات تانية. ها؟ ولو يا حبيبي، يعني كفاية إنك نفذت رغبتي بالسرعة دي. لكن قولي، أنت كسرت الوديعة بتاعتك؟ لا يا ستي، بعت العربية. يعني ايه بعت العربية؟ يعني بعتها ودفعت فلوسها مقدم حجز العربية على الزيرو، أحدث وأقوى. أيوة، بس دي مش عربيتك لوحدك، أنا كمان مشاركة فيها. يعني يا حبيبتي، هو أنا وأنت يعني مش واحد؟ كان زمان الكلام ده يا حبيبي. فين الوصل بتاع مقدم الحجز؟ صراحة أنا كنت عايز أعملها لك مفاجأة، تفتح الشباك تلاقيها واقفة قدام البيت، لكن أنت بقى مش عايزة تصبري. عن إذنك. حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا كرام. مش قلتلكم القضية اتأيدت ضد مجهول؟ أمي ولا تسوى حاجة، تموت تتقتل،
مين هيسأل في الغلابة اللي زينا؟ كلامك ده بيقطع فيها ريحاني، حاسس ان السبب في اللي حصل ده كلاته. وانت ذنبك ايه بس يا عليوي؟ ما انت كمان معذور. لا يا عم عليوة، مش انت بس السبب، في كمان حاجات كتير هي السبب. امي مش اول واحدة تموت في حادثة وقضيتها تتأيد ضد مجهول. لازم يشوفوا حل في الكورنيش اللي كل يوم والتاني بتموت على أرضه البني آدمين. وهو الكورنيش بس اللي بتحصل عليه حوادث؟ حاجة ما هو في السماء الطيارات بتحصل لها حوادث، وفي البحر العبارات بتغرق، وفي الشوارع. أنا مش هسكت، دم أمي مش هيروح هدر. يعني انتوا بتلوموني على جهلي عشان خليت الراجل يمشي بعربيته؟ طب ليه ما بتلوموش أهل العلم والمسؤولين عن تنظيم حياة الناس؟ والنبي السؤال ده مهم يا علاوي، بس مين يجاوبك عليه؟ عجبك ذوقي في الفرش؟ يجنن. وده مين ده؟ ده عليوة الشيال جايب الحاجات اللي طلبتها منه. ها يا عليوة، جبت كل الحاجات؟ الجزار ما عندوش العرق البتل، قال لي بالله. طب استنى. كرام، معاك 5 جنيه فكة؟ خد يا ستي. امسك يا عليوة. يدوم العز. خليه يجيب ازازتين صودا وشويه فستق يا دنيا. مش هيعرف يا كرام، روح انت يا عليوة. احنا ننزل بالليل نتسوق مع بعض ونجيب بقية الحاجات. انا ادخل سوق شدية؟ لا لا لا، ما تلاقيش. عاوزة الناس تشوفني معاك، دايما بيشوفوني لوحدي، البياعين كلهم عارفيني وساعات بينبطوا. خلاص يا ستي، من هنا لليل يحلها ربنا. كمالي بس ومال زحمة السوق دي، وبعدين وانا هفضل شايل كده؟ ما تزهقش، دلوقتي عليه الشيال يظهر ويشيل الحاجات دي. هو مفيش غير عليه وده ولا ايه؟ بس هو مليان شيالين يا جماعه. انا واخده عليه، وبعدين عارف البيت وراجل طيب. شيال اهو عليوه. ايوه مدام. الله، هو انت المره دي مش هتفلت ابدا. عليوه، انا على طول براضيك وبختارك دونا عن بقية الشيالين كلهم. المرة دي المرضية كبيرة، 10,000 جنيه يا عليوة، ينفعوك انت وعيلتك، وبعد كده كل اللي تعوزه هنفذهولك، بس ما تضيعش كرام، فكر كويس يا عليوة. لا، فلوس الدنيا كلها مش هتعوضني. أمي قتلها وهرب. لحد امتى يا ناس هنتقسموا نصين؟ ناس فوق وناس تحت، واللي فوق قرشهم في جزامهم بيدوسوا بيه على اللي تحت ويساووا دمهم بالأسفلت. كلمة الحق اللي تخلصك قدام ربنا وقدام الناس وقدام ضميرك. أنا مش ضد كرام، لكن ضد الظلم والافتراء، عشان حسيت بيهم وعشتهم. الحق دايما طريقه واضح، لا يميل شمال ولا يميل ناحية اليمين، وعشان كده حق أمي جه لحد عندنا وعلى صوته في السوق وسط الناس كلها وقدامك يا عم عليوة. قول كلمتك، قول كلمتك وما تضعفش وما تخافش، واللي ملوش سند له رب أقوى من الجميع. ايه اللي حصل بالظبط يا سيد كرام؟ يا فندم، انا بعد ما حطيتها في العربية كنت رايح بيها المستشفى، وفجأة وفي عتمة الليل وهي بتنزف فجأة حسيت برهبة. قربت منها لقيتها ما بتتنفس، قلبتها وتأكدت انها ماتت. انا خفت وما عرفتش ايه اللي ممكن يحصل لو بلغت البوليس او سألت عن اهلها. فخرجتها من العربية ورميتها في الخرابة. يا فندم، انا وقتها حسيت ان عقلي واقف، مش قادر افكر غير في حاجة واحدة بس، ازاي اتخلص منها. لكن انت ليه فتشت في المحفظة واخدت البطاقة؟ ما هو الانسان زي ما بيبقى فيه الشر اكيد يا فندم فيه الخير. بمعنى؟ يا فندم، انا اخدت البطاقة علشان اتابع ايه اللي ممكن يحصل بعد كده.
يمكن أقدر أكفر عن الخطأ اللي أنا وقعت فيه غصب عني. غصب عنك؟ غصب عنك إزاي؟ أي حد بيصدم مواطن بعربيته بيقف جنبه إنسانيا يا فندم، لأن القانون بيقف في صفي، وبتعتبر الحادثة جنحة، قتل خطأ. ده من وجهة نظرك أنت، لكن القانون قانون يا أستاذ يا محترم. أنت صدمت مواطنة مسكينة بعربيتك وتقاعست في إسعافها، سواء بإبلاغ المختصين أو بطريقتك الخاصة، يعني ساهمت في إزهاق روحها. ومش بس كده، ده أنت كمان اتخلصت منها بطريقة غير إنسانية وهربت وما سلمتش نفسك واستوليت على متعلقاتها، والصدفة لوحدها هي اللي كشفتك عشان جميعها يتاخد حقها في ساحة العدالة. يعني أنا هتحاكم بالتهم اللي حضرتك قلتها دي؟ أنا ما كانش قصدي يا فندم. ابقى أقول الكلام ده في محكمة الجنايات يا كرام يا بسيوني. بعد الاطلاع على الأوراق، وبعد سماع شهادة الشاهد، وبعد سماع مرافعة النيابة والدفاع، وبعد الرجوع إلى مواد قانون العقوبات، حكمت المحكمة حضوريا على المتهم كرام بسيوني سليمان بالسجن لمدة 7 سنوات. رفعت الجلسة. بسم الله. فتحت الجلسة. القضية الأولى. القضية جاهزة يا فندم، وجلسة اليوم مخصصة لمرافعة النيابة. النيابة تتفضل. سيد الرئيس، حضرات السادة المستشارين، إن الغموض الذي اكتنف التحقيقات في هذه القضية مرده أن واقعة قتل المجني عليه تمت في صمت ولم يشهدها أحد من الناس. كذلك التحريات التي أجرتها الشرطة جاءت خالية مما يعينها في مثل هذه الأحوال للوصول إلى القاتل، ولكن عين الله الساهرة أبت أن تغفل عنه ليقف أمام عدالتكم في قفص الاتهام انتظارا للقصاص العادل جزاء ما اقترفت يداه. لقد بدأت النيابة باتخاذ الإجراءات المعتادة في مثل هذه الجرائم، ثم استهلت التحقيقات باستجواب نعيمة أبو عباس الشهيرة بأم سيد، التي قررت: أنا ست غلبانة وعلى باب الله، يوم تصحى الفجرية أجهز بضاعتي وأرتبها في القروانطين وأفطر حمادة وسونة، وبعد كده يوصلوني السوق ويروحوا على مدارسهم، وأول ما أقعد في مكاني اللي ما تغيرش من 10 سنين ما أقومش منه إلا بعد ما ربنا يجبرني وبيع البضاعة اللي معايا. بعد كده بقى إيه يا أم سيد، أنت هتحكي لي قصة حياتك؟ أنا عاوز أعرف إزاي اتعرفتي على دنيا، وليه أخدتيها بيتك تعيش معاكي مع أولادك؟ ما أنا جاية لك في الكلام يا بيه أهو. أنا عاوز أسمع منك المختصر المفيد وبس. المختصر المفيد: أنا قاعدة في يوم في السوق زي عوايدي وبنده وبقول: فلاح يا زبدة، قشطة يا جبنة. الله، وبعدها لها البت دي بقى: انت يا شاطرة يا شاطرة. أنا يا خالة. ايوه انت، تعالي قربي يمي هنا عاوزاك. خير، في حاجة؟ بقالك ساعة قاعدة جنبي على الرصيف سرحانة وعينك عليا، ما نزلتهاش من ساعتها. هو انت تعرفيني؟ لا يا ست. طب ما تفهميني ايه حكايتك؟ يو من اولها كده. من غلب يا ست. ليه بس مالك؟ ده انت عروسة وحلوة وزي الفل. انا هحكي لك على كل حاجة، لاني من ساعة ما شفتك وانا حاسة كده انك زي ما تكوني امي الله يرحمها. هي امك ماتت امتى؟ ماتت من 5 سنين. شفت فيهم الذل وكسر النفس من مرات ابوي. وابوكي فين؟ ابويا عايش على وش الدنيا وعايم على عمر. هي تتهمني بالزور وهو يصدقها وتبقى ليلة سودة على دماغي. انا هضرب فيكي كده يوماتي لحد ما تقولي حج برقبتي. ده
ظلم ظلم ظلم؟ يابا ظلم. انت بترد عليا يا جلالة الحي؟ طب ايه اكتبي يا بنت بقول لك. حرام عليك بقى، حرام عليك. جسري لسانك وانا ارحمك. وحسك عينك نوبة تانية تشتمي مرات ابوك. انت هنا خدامة ليها ولعيالها. سامع انا بقول لك ايه؟ حاضر يابا حاضر. قسما عظما لو خرجت عن طوعه ولو طولت لسانك عليها بعد كده لاكون جاتلك. دنيا هقتلك واشرب من دمك. وفي ليلة كنت نايمة ومش دريانة بروحي من خدمتها وخدمة عيالها، لقيت أبويا بيصحيني من أحلاها نومي. دنيا انت يا بت اصحى يا بت. ايه في ايه يابا؟ نايمة ليه من غير عشاء؟ يعني قلبك عليا قوي؟ رد على السؤال من غير نقوزة. ملياش نفس للأكل. طيب أنا هفتح نفسك. عارفة فرغلي الواد اللي بيبيع حمص وحلاوة في الجشاش؟ ايوه عارفاه. ماله بيا ده راخر؟ عاوز يتجوزك وانا اديته كلمة. يا لهوي حرام عليك ترمين الرمية دي يابا. إيه؟ ده انا دبلوم تجارة وهو صريح وكمان شكله وحش ويخوف. بس يا بنت بلاش كلام فارغ. الراجل ما يعيبوش الا جيبه، وفرغلي كسيب وجدع. ابوس ايديك يابا، ابوس ايديك بلاش الجوازة دي. ايه لعب عيال هو ولا لعب عيال؟ هتتجوزي فرغلي يعني هتتجوزي فرغلي. ودي كانت اخر ليلة اباتها في دار ابوي. يا دوبك الفجر شقشق من هنا وانا هربت من البلد على هنا، ومن ساعة ما وصلت اسكندرية وانا هنا في السوق مش عارفة اروح فين ولا اجي منين. على ما قالت حكايتها كانت دموعي بتسح وتنح. اصلها صعبت عليا قوي يا بيه، وعنها رحت واخدها عندي البيت لحد ما شغلتها عند الأستاذ عزام المحامي لأجل ما يحصل اللي حصل. وهي فين دلوقتي؟ العلم عند الله يا بيه. أنا من ساعة ما عرفت إن عمي جابر اتقتل ما شفتهاش. هي لها قرايب أو معارف في اسكندرية؟ دنيا ملهاش حد في الدنيا غيري بعد أبوها المفتري ومرات أبوها العقربة. طيب امضي على أقوالك هنا. مرتضى أنا جاي لك مخصوص من اسكندرية يا مرتضى. فين دنيا؟ وكتاب الله ما أعرف لها طريق جرة. دنيا هربانة من بيتي من سنة وأكتر، وبلغت المركز يوم ما هربت وعملت محضر. كنت تعرف إنها في اسكندرية وبتشتغل في مكتب محامي اسمه عزام؟ أعرف منين بس يا بيه؟ دي فص ملح ودهب. طيب ما سمعتش إنها قتلت كاتب المحامي العجوز اللي بيشتغل معاها في نفس المكتب؟ يعني بنتي تقتل؟ لا أقول كلام غير ده بيه. دنيا غلبانة وبتخاف من خيالها. أنا بسألك سمعت ولا لا؟ لا ما سمعتش. طيب اتفضل معايا. على فين يا بيه؟ ترشدنا عن كل قرايبها واللي يعرفوها يا مرتضى، احتمال نلقاها عند حد منهم. يعني ايه؟ الأرض انشقت وبلعتها يا سيادة الرائد؟ لا طبعا، أكيد مختفية في مكان ما، وإن شاء الله هنوصل له ونقبض عليها. ومين اللي هيرشدنا للمكان ده؟ التحريات. أنا حكيت في التحريات حوالين كل اللي كانوا بيترددوا على مكتب المحامي. احتمال تكون فيه علاقة بينها وبين واحد منهم ومتستر عليها. وأنا بأيد الاحتمال ده. خلاص يا فندم، من بكرة هبدأ التحريات. دنيا كنت فين يا مجنونة؟ كنت فين؟ سامحني يا أستاذ. أنا انت ايه؟ انت قتلت عم جابر؟ والله العظيم أبدا، أنا بريئة. وأنا واثق ومتأكد إنك بريئة، عشان كده مذهول مش عارف ليه هربتي واختفيتي بعد وقوع الجريمة. أصل خايفة قوي يا أستاذ، خايفة يقول إني قتلته ويشنقوني. وأنا مش علمتك إن المحكمة ما بتحكمش على حد إلا إذا كانت قدامها أدلة تثبت إنه ارتكب الجناية أو الجنحة؟ عارفة. ولما أنت عارفة بتهربي ليه؟ أصل خفت يكون حد شافني وأنا داخلة المكتب بعد ما اتقتل عم جابر ويتهموني فيه. طب اهدي كده وفهميني، اهدي. انت ايه اللي جابك المكتب يوم الحادث قبل ميعادك بساعتين؟ أقول لك يا أستاذ، أم سيد اتأخرت في السوق قوي يومها، وبعد ما غديت ولادها وسبتهم لمذاكرتهم
لقيت نفسي زهقانة، فقلت أجي بدري شوية وأجهز لحضرتك القضايا بتاعت تاني يوم. ولما جيت المكتب كان باب الشقة مفتوح ولا مقفول؟ لا، لقيته موارب، وقلت أكيد عم جابر جه قبل مني ونسي الباب. ما كدبتش خبر، رحت داخلة وقافلة الباب ورايا، وقعدت أنده عليه لكن ما ردش. قلت يمكن يكون في المطبخ بيعمل لروحه فنجان قهوة ولا حاجة. ويا دوبك بحط رجلي في المطبخ لقيته مرمي على الأرض وما بيحطش منطق. خدت ديلي في اسناني وجريت على الشارع زي المجنونة، مش عارفة أروح فين. طيب اهدي يلا بينا. على فين يا أستاذ؟ على النيابة. النيابة لازم تسمع أقوالك عشان تثبتي براءتك. طب وحسبت براءتي ازاي بس؟ قولي للنيابة كل اللي تعرفيه وسيبي الباقي على الله وعليا. يلا امال اسمع الكلام. حاضر. أحب أسمع الحكاية من أولها. ما أنا قلت يا سيادة الوكيل كل اللي أعرفه عن اللي حصل يوم الحادث. الحكاية اللي عاوز أسمعها منك تبتدي من أول يوم اشتغلت فيه مع الأستاذ عزام في مكتبه ولحد ما وقعت الجريمة. بعد أم سيد ما حكت حكايتي للأستاذ صعبت عليه قوي، وطلب من عم جابر الله يرحمه إنه يعلمني شغل المكتب وشغل المحكمة. وبصراحة من أول ما شفت عم جابر حسيت كده إن ربنا عوضني عن أبوي، وهو كمان اعتبرني زي بنته، وكان دايما يقول لي: انت يا بت انت عملت فيا ايه؟ ازاي خلتيني اسقيكي خبرة 45 سنة في المحاكم والقضايا بالسهولة دي؟ ده انا عمري ما عملتها مع حد. ما هو الأب لما يحب بنته ما يعزش عنها حاجة يا بابا. الله الله، ايه انت هتفضلي كده معلقة على حكاية بابا دي على طول؟ الله، مش هي دي الحقيقة؟ ما أنا معدليش خلاص أب في الدنيا غيرك يا عم جابر. وأنا عمري ما هتخلى عنك أبدا، بس يعني بيني وبينك حكاية بابا دي بتحسسني إني عجوز كهنة. انت صحيح بسم الله ما شاء الله، اللي يشوفك يقول إنك يا دوب عندك 50 سنة مع إنك قربت على 65. إيه؟ وعندك بنتين و3 ولاد وكلهم متجوزين وخلفوا لك أحفاد وبقيت جد. ده الكلام اللي الناس عارفاه، لكن اللي أنا أعرفه عن نفسي وواثق منه إن صحتي زي البومب. لو اتجوزت النهاردة هخلف بكرة. ايه ده؟ انت لسه بتفكر في الجواز؟ مرات الله يرحمها ماتت من 5 سنين، ومن يومها وانا بدور على بنت الحلال بس مش لاقي. مادام الحكاية كده بقى يبقى خلاص من بكرة هدور لك على عروسة. وانا موافق. جاتك ايه يا عم جابر؟ يا ام سيد انا بتكلم جد. يا بنتي يا هبلة، دي حلاوة روح. هي معقولة برضو عم جابر تكون عينه منك؟ يا ام سيد اصل يعني كلامه وحركاته وايديه اللي دايما بيملس بيها على شعري مش مريحاني. ده بس بيتهيألك. ولما هو بيتهيألي بيقلب عليا ليه لما بصده ويقعد يشخط وينطر ويسمعني كلام يسمم به جتتي؟ برضو بيتهيألك. يا ام سيد ده بقى له جمعة اهو قلب عليا وقعد لي على الواحدة. مش يمكن يكون غيران منك بعد الأستاذ عزام ما زود مرتبك وخلاكي مسؤولة عن الشغل كله؟ طب والحال؟ خدي على قد عقله، ده عظمة كبيرة محتاج للي يداويه ويطبطب عليه. ولو دويته وطول ايده كده ولا عمل معايا حركة كده ولا كده اقولك اشتكيه للأستاذ عزام وهو بقى يوقفه عند حد. ايه هي حصلت كمان يمسك ايدك ويملس عليها؟ انا خلاص زهقت ومش عارفة الاقيها منين ولا منين يا جات. بقولك ايه، الراجل ده ما تشغليش بالك بيه خالص، انا هعرف ازاي اخليه يحترم شيبته ويقف عند حد. لا ابعد عنه انت، ده لا هو طايقك لا في سما ولا في ارض. بقولك ايه، هو يعرف اننا بنحب بعض ومتفقين على الجواز؟ ايوه يعرف. ما هو انا كان فكري يعني لما اقول له انه هيختشي على دمه ويسيبني في حالي، بس هو مين ده صمم اكتر على انه لازم يتجوزني. يتجوزك؟
ما قلتليش الحكاية دي قبل كده ليه؟ ما انا قلت يعني ده بيخرف ومفيش داعي غير دمك بتخاريف. لا بقى، ده انا لازم اوقفه عند حده. ما تحشرش نفسك يا جاد، انا مش ناقصه مشاكل. خلاص، ادي خبر للاستاذ عزام واحكي له على كل اللي حصل منه. الاستاذ عزام لو عرف هيكرشه من المكتب ويقطع عيشه، وانا مستحيل اكون السبب في حاجه زي دي. ده راجل له فضل عليا وهو برضه اللي علمني الشغل. الله، انت بتعقديها ولا بتحليها يا دنيا؟ اعمل ايه بس؟ ما انا مش لاقيه حل. الحل عندي انا، وانا اللي هعرف ازاي اخليه يلزم حدوده. جايبالي واحد سوابق يهددني في المكتب يا دنيا. انا مش سوابق، انا اتظلمت في قضيه وخدت براءه، وانت ودنيا والاستاذ عزام عارفين الكلام ده. امشي اخرج بره وهنا ما تعتبش بعد كده. انا مش خارج الا لما يجي الاستاذ وافضحك قدامه. عشان خاطري يا جاد، عشان خاطري امشي انت دلوقتي. انا لو مشيت وسكت مش هنخلص منه ومن رزالته. انا رزل يا متشرد. طب صبرك عليا، انا هطلب لك البوليس حالا. لا لا لا، سيب التليفون عشان خاطري يا عم جابر. كده؟ طب اديني سبت التليفون عشان خاطر. امشي بقى يا جاد، اتفضل امشي بقى. انت اطرش يا جدع، انت ما بتسمعش. ما تمشي يا جدع. اديني ماشي لما اشوف اخرتها معاك يا عم جابر. جاد بقى ما لقيتيش الا جاد تحبيه وترفضين عشانه يا دنيا. يا عم جابر فوق بقى، فوق بقى، حرام عليك، حرام. كفاية عياط بقى، وقولي لي كنت فين لحظة وقوع الجريمة؟ كنت في البيت. احلف لك بايه يا سيادة الوكيل؟ مفيش داعي للحلفان، وامضي على اقوالك هنا. التحريات يا فندم اثبتت ان جاد سبب معرفته بدنيا وعلاقته بيها انه كان متهم في قضية اختلاس، والاستاذ عزام المحامي جاب له البراءة، واتضح انه شاب كويس وحسن السير والسلوك. كان فين وقت الحادث؟ كان مع دنيا. دنيا اكدت في اقوالها انها كانت في البيت وما راحتش شغلها الا في ميعاد المكتب. في الوقت اللي اكدت فيه ام سيد انها رجعت من السوق العصرية ما لقتش دنيا في البيت. هي فعلا ما كانتش في البيت، والتحريات اثبتت ان دنيا قابلت جاد بعد ما خلصت شغل المحكمة وراحوا يتغدوا فول وطعمية في مطعم معروف. وبعد كده قعدوا في كافيتيريا لحد ميعاد شغلها، ووصلها جاد بعد كده لحد المكتب، وانا تأكدت بنفسي من الكلام ده. يعني جاد بريء ودنيا بريئة، امال مين اللي قتل عم جابر؟ انا تحت امرك يا سيادة الرائد، اسأل براحتك وانا هجاوب على كل سؤال بصراحة ووضوح. استاذ عزام اتفضل. كنت تعرف ان دنيا وجاد على علاقة وبيحبوا بعض ومتفقين على الجواز؟ طبعا كنت اعرف، لان جاد جاني المكتب هنا وطلب ايدها مني وانا وافقت. اعتقد الموافقة دي من حق ابوها، وخصوصا انها قاصر. لا، انا وافقت على الخطوبة بعد دنيا ما رفضت ان ابوها يتدخل في جوازها، لانها كانت بتكرهه ومش عايزة يعرف مكانها خوفا من إصراره على زواجها من فرغالي البياع السريح. أنا مش هناقش معاك مشروعية جوازها من غير علم أبوها، لأن اللي يهمنا دلوقتي إننا نوصل للقاتل. طبعا أنا عن نفسي مش ساكت وبعمل تحرياتي الخاصة. كنت تعرف إن عم جابر ده كان عاوز يتجوز دنيا؟ طبعا كنت عارف. دنيا اللي قالت لك؟ لا، عم جابر نفسه قال لي إن دنيا عقلها الشط وبقى مش مظبوط وبتتخيل إنه عايز يتجوزها، وطلبت منه الجواز أكتر من مرة. وحضرتك صدقت؟ أنا صدقت دنيا لأني بثق فيها وفي أخلاقها ونضجها العقلي، وفهمتني إنه في عدم وجودي بيتحرش بيها ويطاردها، ولما تصده يقلب عليها ويعمل خناقة. الكلام ده حصل إمتى بالظبط؟ للأسف عرفته متأخر جدا، وبالتحديد قبل وقوع جريمة القتل بيومين 2 بس. أستاذ عزام اتفضل. حضرتك واجهت دنيا بعم جابر؟ أنا قلت مفيش داعي للمواجهة وقررت أعالج الموضوع بنفسي. إزاي؟ قررت أعفي عم جابر من شغل المكتب وأدفع له مرتبه كل شهر وهو قاعد مستريح في البيت، لأنه خدمني كتير ووقف معايا من يوم ما بدأت أشتغل في المحاماة. علاقة دنيا بأبوها وأهلها انقطعت خالص بعد هروبها من البلد. ما كانش في صلة نهائي بين دنيا وأهلها من يوم ما اشتغلت في مكتبي. طيب مفيش حد من أهلها جه زارها في المكتب؟ ما كانش حد يعرف أساسا هي عايشة فين. يا ترى؟ لحظة واحدة يا سيادة الرائد.
في ايه؟ انا افتكرت دلوقتي معلومة مهمة جدا وكنت ناسيها. ايه هي المعلومة؟ قبل الجريمة باسبوع واحد بالتقريب. ايوه. عم جابر دخل عليا المكتب وقال لي: عرفت اللي حصل يا استاذ. عرفت ايه يا عم جابر؟ مش مرتضى ابو دنيا جانا هنا في المكتب وسألني عليها. وانت عملت ايه؟ كرشته طبعا، قلت له ما عندناش بنات بتشتغل في المكتب من اساسه، وعمرنا ما سمعنا عن بنته دي اللي اسمها دنيا. وصدقك؟ هو انا اديته فرصة يفكر في كلامي؟ ده انا اديته لما لهيته وخد بعضه وجرى بعد ما هددته بالبوليس. ده ممكن يرجع تاني ويلاقي دنيا في المكتب ويعمل مشكلة. بعد اللي عملته فيه لا يمكن يهوب ناحية المكتب. بقول يعني يا أستاذ، يا ريت دنيا تاخد لها أجازة أسبوع ولا أسبوعين لما ييأس نهائي. أصل يعني حرام نرميها في النار بإيدينا. وأنا موافق. دنيا ذكية وشاطرة جدا في شغلها، ومؤكد لو رجعت لأبوها هيدمرها. وأبوها ده نوصل له إزاي؟ بإرشاد دنيا طبعا، لو سيادتك شايف إن استجوابه مهم. ده مهم جدا يا أستاذ عزام. مادام كده أنا هبعت أجيب لك دنيا من البيت حالا. وهكذا يا حضرات المستشارين تنتهي التحقيقات بالقبض على مرتضى صالح أبو هاشم ليقرر أمام النيابة. أنا هقول لكم على كل حاجة. منك لله يا سنية، منك لله يا سنية. مين سنية دي؟ مراتي اللي اتجوزتها بعد ما ماتت أم دنيا، هي اللي وجعت بلسانها قدام الضابط وقالت له على كل حاجة. لما جاء في البلد يسألني عن دنيا. خلاص اتكلم. زي ما تكون يا بيه كرهاني، عايزة تخلص مني. ما تسيبك من ثانية بقى وخلينا في المفيد. انتم عاوزين المفيد، أنا هقول لكم على المفيد. أنا في يوم كده كنت قاعد في البيت بشرب معسل ومكلف دماغي، لقيت الباب بيخبط. جرت ثانية تفتح الباب، وقفت ترغي مع الضابط لحد ما حكت له الحكاية ولبستني التهمة. بعدها الضابط عكشني. طب قول لي الحكاية ايه بالظبط؟ بنتي فين يا جابر؟ الله، ما انا دليتك على مكانها؟ انت تجيبني هنا على ما لوش من البلد وتديني عنوان غلط اروح لها فيه ما الجهاش. ما انا قلت ادوخك شوية عشان توافق على جوازي من دنيا قبل ما اعرفك مكانها. ويا كده بقى يا ترجع البلد تاني وتنسى ان لك بنت اسمها دنيا. معقولة ان بنتي تتجوزك انت؟ ده انت اكبر من ابوها في السن. هي موافقة يا اخي، موافقة لانها بصراحة حامل مني. انا سمعت كلمة حامل دي ما دريتش بنفسي انا بعمل ايه، ولقيت نفسي بحط ايدي على بوجه وايدي التانية تخنق فيه وما سبتوش الا لما روحه طلعت. حيلة دنيئة لجأ إليها المجني عليه للضغط على المتهم حتى يجبره على تزويجه من دنيا رغما عنها، لأنه على يقين أنها تحب جاد، وهذا الحب جعلها تصطدم معه كلما حاول التحرش بها أو إقناعها باللين للزواج منه. إنه جنون المراهقة في سن الشيخوخة الذي أرغم المجني عليه على صنع نهايته المؤسفة بنفسه على يد المتهم. لكل ما تقدم تطالب النيابة بتوقيع أقصى عقوبة على المتهم، والأمر مفوض لعدالتكم. رفعت الجلسة. بعد الاطلاع على مواد الاتهام والمداولة قانونا وسماع مرافعة النيابة والدفاع وشهادة الشهود، حكمت المحكمة حضوريا بمعاقبة المتهم مرتضى صالح أبو هاشم بالسجن لمدة 15 عاما نظير ما نسب إليه. رفعت الجلسة. محكمة. بسم الله، فتحت الجلسة. القضية رقم 1. القضية جاهزة يا فندم، والجلسة مخصصة لمرافعة النيابة. النيابة تتفضل تترافع. سيد الرئيس، حضرات السادة المستشارين، لكم كانت القضية منوعات ومنذ الراديو البدء
مبهمة ومجهلة وغاية في الغرابة والغموض. وكاد المجرم يفلت من العقاب وتطوى الأوراق وتحفظ وينتهي كل شيء، لكنما لقد آلت العدالة على نفسها أن تكون دائما ساهرة يقظة، تتصدى بكل قوة وإصرار لكل جبروت الإثم والضلال، وأن تقهر الشر، وأن تطارد خطى المجرم وقوى البغي والجريمة حتى يكتب الانتصار للعدالة الإلهية التي لا تغفل ولا تنام. سيد الرئيس، حضرات المستشارين، لقد بدأت التحقيقات وسط زخم كبير من غموض وإحباطات كثيرة، ولكن وبفضل العناية الإلهية وتوفيق السماء فقد توج الجهد وبورك القصد، وتوهجت أنوار الحقيقة لتزيح أستار الغموض والإبهام، ويسقط المجرم وتنكشف الجريمة. سيد الرئيس، حضرات المستشارين، لن أطيل على عدالتكم، منوعات الراديو، ولكني سأدع فصول هذه القضية تتحدث إليكم بكل التفاصيل، وهي تبدأ بهذا البلاغ عن جريمة مثيرة ارتكبت في الحي الشعبي. أيوة يا بيه، أيوة يا بيه، قتلوا الحاج إبراهيم يا بيه، قتلوه. اهدي يا سامي، اهدي كده وفهميني ايه اللي حصل، وهو مين ده اللي اتقتل، وانت تبقي مين بالنسبة لك؟ الحاج إبراهيم علوة يا حضرة الضابط، لقيته مقتول وسايح في دمه جوه شقته، قتلوه يا بيه، منهم لله، منهم لله. انت ايه اللي وداكي ودخلك شقة الحاج إبراهيم علوة؟ أنا أصلي شغالة عنده يا بيه، بخدمه وباخد بالي منه وراعيه، والله ما كان يستاهل اللي جراله ده أبدا، ده كان طيب وكريم وخير وعلى الكل. أفهم من كده إنك ما كنتيش في الشقة لحظة وقوع الجريمة يا سامية، ولا كنت موجودة؟ لا يا بيه، أنا كنت بره البيت، كنت في السوق، ولما رجعت لقيته سايح في دمه. أيوة، لقيته مقتول. منهم لله، لكن هيروحوا فين من ربنا؟ هيروحوا فين منه؟ منهم لله. التحريات بتؤكد يا حضرة الضابط ان المجني علي إبراهيم عليوة كان محبوب في الحي واهل الحته وقريب من الناس، وتقريبا ملوش اعداء لا من جيرانه ولا من اللي كان بيتعامل معاهم من التجار. ده صحيح يا سيادة الوكيل، والثابت من التحريات برضو انه مشهور بالكرم والتواضع وحب الخير. لكن برضو التحريات بتقول انه كان مقيم في الشقه بمفرده، وحداني يعني، وانه ما كانش متزوج يا حضرة الضابط. فعلا يا سيادة الوكيل، المجني عليه ما كانش متجوز وكان عايش لوحده، وكانت المدعوة سامية عبد المنعم هي اللي بتقوم على خدمته. فعلا يا فندم، وهي اللي بلغت عن الجريمة. كنت طلبت اسمع اقوالها يا حضرة الضابط، وهي موجودة بره يا فندم. تحب ادخلها دلوقتي فوق؟ يبقى تدخل نسمع اقوالها فورا. كان طيب وخيره على كل اللي يعرفه واللي ما يعرفوش. كان مين بيتردد عليه او بيزوره في الشقة يا سامية؟ مش كتير يا بيه، يا دوب كده يعني 1 ولا 2. آخر واحد شفتيه منهم زار المجني عليه كان مين؟ آخر واحد شفته كان اللي اسمه، أيوة، اللي اسمه دحروج أبو خالو. أيوة يا بيه، هو كان اسمه كده. دحروج أبو خالو ده كان بينه وبين المجني عليه خلافات أو مشاكل؟ الله يرحمه بقى، ما كانش بيرتاح له قوي. ما كانش بيرتاح له ليه يا سامية؟ لا أنا معرفش بقى يا بيه، لكن يعني كان بيبان على الله يرحمه كده بعد كل زيارة من أبو خالو ده. طب آخر زيارة للمدعو أبو خالو ده بالتحديد للمجني عليه كانت إمتى؟ كان قبل اللي حصل له بيوم يا سعادة البيه. الله يرحمك يا حاج إبراهيم، الله يرحمك. تفتكري ممكن يكون دحروج أبو خالو ده هو اللي ارتكب الجريمة وقتل المجني عليه؟ لا يا بيه، لا أنا معرفش وما أحبش أظلم، ده حد الله بيني وبين الظلم، حد الله. ده آخر واحد زار المجني عليه يا دحروج يا أبو خالو؟ لا أنا ما عارفش يا باشا إذا كنت أنا آخر واحد زار ولا لا. لكن المؤكد انك زرته فعلا قبل يوم واحد من الجريمة. انا زرته يا باشا، ما اكدبش. ايوه زرته الله يرحمه. ايه اللي حصل بينك وبينه في الزيارة دي؟ بصراحة يا باشا، انا كنت رايح له الله يرحمه اطلب منه قرشين. ايه
كنت مداينه بيهم؟ لا يا باشا، لكن بصراحة كنت طالب منه سلفة قرشين امشي بيهم حالي لحد الظروف ما تتعدل. والمجني عليه رفض يسلفك ويدي لك القرشين اللي طلبتهم منه؟ لا يا باشا، ما رفضش وعطاني اللي طلبته، ما كسرش خاطري ومشيت من عنده راضي وبدعي له. الله يرحمه الله يرحمه، كان صاحب صاحبه. طب انت ما شفتش المجني عليه بعدها؟ لا بيه، سمعت بعدين انه انقتل. والله ما كانش يستحق اللي حصل ده ابدا يا بيه، واللي زيه ما فيش منه كتير في الايام دي. الله يرحمه. وممكن جدا يا سيادة الوكيل ما يكونش المجني عليه وافق يسلف دحروج ابو خاله، ويكون اللي حصل غير اللي قاله المدعو دحروج في اقواله. ده محتمل جدا يا حضرة الضابط، وجايز جدا يكون رفض يسلفه القرشين اللي طلبهم. ويكون المجني عليه وافق او رفض يسلف دحروج هتفرق كتير في التحقيقات يا سيادة الوكيل. ده مؤكد، لكن يا ريت نعيد سماع اقوال سامية عبد المنعم يا حضرة الضابط. وهو كذلك يا فندم. عايزة تقول يا سامية ان المجني عليه رفض فعلا يسلف دحروج ابو خاله؟ ايوه يا بيه، ده اللي انا عرفته. انت عرفت ازاي؟ ومن مين يا سامية؟ منه. ايوه منه الله يرحمه. ايه؟ من المجني عليه؟ ايوه يا بيه. وعرفتي ايه من المجني عليه بالتحديد؟ اول ما دخلت على الله يرحمه بعد ما خرج ومشي من عنده دحروج لقيته متضايق وزعلان ومتغير. قمت سألته: مالك يا حاج؟ خير؟ حصل ايه؟ وايه اللي مضايقك؟ قام قال لي: الجدع اللي اسمه دحروج ده زودها وساق فيها يا سامية. يوه، وهو قال لك ايه يضايقك وزعلك كده يا حاج؟ زي ما يكون بيفرض عليا فردة ولا قتاوة. ايه؟ ومتصور انه لما يجي يطلب سلفة او يطلب مساعدة يبقى واجب ولازما عليا اديله، وان من حقه كمان يطول لسانه ويقل أدبه لو مرة قلت له لا. وبعدين ده لا بيرد اللي بياخده ولا عنده دم خالص. خلاص ما تدلوش ولا تسلفه تاني يا حاج. وده اللي حصل المرة دي يا سامية. أيوة، قلت له لا ورفضت اديله فلوس. قلت له يا أخي كفاية كده بقى، كفاية. بصلي بصة غدر وأخذ بعضه ومشي، وهو عمال يبرطم ويقول كلام مش هو، كلام بقى بايخ وخايب ودمه تقيل. وقال لك ايه يعني ان شاء الله اللي اسمه دحروج ده يا حاج؟ ما تشغليش بالك خالص يا سامية، ده جدع محدش ياخد على كلامه. ايوه بس برضو اللي زيه يا حاج يعني كده ملوش امان. وانا بقولك اطمني، ما تخافيش ولا تشغلي بالك خالص. يوه، امال اخاف على مين بس؟ ولا اشغل بالي بمين غيرك يا حاج؟ يا سلام، أصيلة يا سامية، أصيلة يا بنت الناس. واكيد فهمتي من المجني عليه انه رفض يسلف المدعو دحروج ابو خاله. ايوه يا بيه، وده اللي فهمته من كلامه معايا. معنى كده انك بتتهمي دحروج ابو خاله ان هو اللي قتل؟ لا يا بيه، انا اللي بتهم ولا ايتها حاجه. انا قلت اللي سمعته من الله يرحمه مش اكتر من كده، لكن اتهم لا يا بيه. وربنا العالم باللي عمل كده في راجل طيب وكريم زي الحاج الله يرحمه. الله يرحمه، واللي زيه ما يتعوضش ابدا يا سعاده البيه. الغريب يا سيادة الوكيل ان دحروج ابو خاله انكر في اقواله تماما ان المجني عليه رفض يسلفه. لا، والاغرب يا حضرة الضابط انه قال في اقواله ان خرج من عند المجني عليه راضي ومبسوط وبيدعيله. يعني الواضح انه ما قالش الحقيقة يا فندم. لا، وايه بيحاول يبعد الشبهة عنه. ده الواضح فعلا يا حضرة الضابط. والمطلوب دلوقتي سيادتك نعيد سماع اقوال دحروج ابو خاله ونطلب منه تفسير انكاره في اقواله السابقة بخصوص رفض المجني عليه انه يقرضه او يسلفه. كده صح يا فندم. لا يا باشا، الكلام ده ما حصلش. لا ما حصلش. يعني المجني عليه اعطاك السلفة اللي طلبتها منه؟ وده حق ربنا يا باشا، الله يرحمه سلكني وعطاني الفلوس اللي طلبتها مني. لكن سامية الشغالة عند المجني عليه قالت غير كده في أقوالها.
الله يسامحها بقى بيه. هقول ايه؟ الله يسامحها، حسبي الله ونعم الوكيل. في حاجة بينك وبين سامية عبد المنعم مش شغال عند المجني عليه؟ حاجة زي ايه لا مؤاخذة؟ خلاف من أي نوع وعلى أي شيء، أي شيء يا دحروج. الله يا باشا، اللي ممكن يكون لي شيء معاه هو الجدع اللي اسمه كبارة. أيوه، حسين كبارة. ومين هو حسين كبارة؟ اللي أعرفه إنه خطيب اللي اسمها سامية أو جاري فتحتها عليها الله أعلم بقى يعني. وإيه اللي بينك وبين حسين كبارة ده دحروج؟ أبدا، بس في آخر مرة شفته فيها لقيته مقلدم وضارب بوز وموقفني في وسط الشارع وعما يقول لي انت ايه اللي بتقوله عن البت سامية؟ انا لا قلت ولا بقول عنها يا شيء يا عم كبار، لا عنها ولا عن غيرها. لا قلت يا دحروج، قلت اللي يلبسك الغلط كله من فوقك لتحت. وهو ايه اللي قلته عنها يا جدع انت يلبسني الغلط اللي بتقول عليه؟ وانت لما تقول للي في الحتة انها بتخدم وبتشتغل عند واحد وحداني ومش متجوز، لا وباب الشقة بيتقفل عليهم الاتنين، ما يبقاش غلط واكبر غلط كمان. ومين اللي قال لك اني قلت كلام زي ده؟ احلف لك بيه اني ما قلته. سامية ما تكدبش يا دحروج. وانا كمان ما اكدبش يا كبارة. خلاص هجيبكم انتوا الاتنين قصاد بعض، ويا ويل بقى اللي هيطلع عنده الغلط فيكم، يا ويله. وده اللي بيخلي سامية تقول على غير الحقيقة ان المجني عليه رفض يسلفك وانك خرجت من عنده بتهدد وتتوعد. لا، اللي عايز اقوله كمان يا باشا ان الجدع اللي اسمه حسين كبارة كان بيغير قوي على خطيبته سامية، واللي ما حدش عارف بقى هو كان خطيبها ولا ناوي يخطبها، يا دوب يعني اتكلم عليها. ده لا مؤاخذة كان بيتهيأ له ان في لا مؤاخذة يعني شيء بين سامية وبين الله يرحمه الحاج ابراهيم. حاجة زي ايه تقصد يا دحروج؟ لا وبقى اللي يتسأل يا مؤاخذة يا باشا، كلام زي ده اعراض يا باشا. مؤكد يا فندم اننا ضروري نسمع اقوال حسين كبارة خطيب سامية حسب اقوال دحروج ابو خالو، ومؤكد كمان اننا هنسمع اللي فيه التحقيق. يبقى نسمع اقواله فورا يا حضرة الضابط. اتكلم يا كبارة وتأكد ان كلامك دلوقتي في مصلحتك. الكلام اللي بيقوله الاخ دحروج ده ما حصلش. عايز تقول انك ما قابلتش دحروج ولا اتكلمت معاه بخصوص سامية؟ دحروج كداب يا باشا. وسامية ولا قالت لي حاجة ولا اشتكيت لي من دحروج ولا من غير دحروج، واللي قاله الاخ دحروج يعني لا مؤاخذة ما حصلش. رغم الانكار ورغم الغموض ده كله يا سيادة الوكيل، الا ان الحقيقة موجودة، ولو قدرنا نوفق ونربط الخيوط ببعضيها ممكن نتوصل للقاتل اللي ارتكب الجريمة. عايز تقول ايه يا حضرة الضابط؟ عايز اقول مثلا الدافع على قتل المجني عليه ممكن يكون موجود بالنسبة لواحد زي دحروج ابو خالو. ممكن جدا. وممكن برضه يكون موجود بالنسبة لواحد زي حسين كبارة مثلا خطيب سامية. والاحتمال ده بيستلزم اننا نتحرى عن نوع العلاقة اللي كانت اولا بين سامية وبين كبارة، وثانيا بينها وبين المجني عليه ابراهيم عليوان. بس التحريات يا فندم بتؤكد عدم وجود حسين كبارة بالقرب من بيت المجني عليه او من الحي نفسه ده في يوم ارتكاب الجريمة، وده معناه انه كان بعيد عن مكان الجريمة، او يكون وبنفس الدرجة قريب جدا من مكان الجريمة يا حضرة الضابط. والله يا فندم كلامك منطقي. وتبقى الكلمة الأهم دلوقتي عند سامية عبد المنعم، ويبقى ضروري نستدعيها ونعيد سماع أقوالها يا حضرة الضابط. يا بيه اللي بيني وبين كبارة مش أكتر من كلام، هو فاتح أمي في خطوبتي وأنا ما ردتش لحد دلوقتي، والموضوع مش أكتر من كده يعني. بس الواضح يا سامية إن كبارة كان بيغير عليكي ومن وجودك في خدمة المجني عليه. واضح برضو إن ما كانش موافق على استمرارك في خدمته، لا سيما إن المجني عليه غير متزوج ومقيم لوحده في الشقة. وانا بقول لحضرتك يا سعادة البيه ان كبارة مش خطيبي لحد دلوقتي. طب ايه اللي يخليه يهدد واحد زي دحروج ابو خالو ويتهمه بانه بيروج وبيشيع عنك كلام يسيء اليكي ولسمعتك في الحي؟ اصل اللي اسمه دحروج ده هو قص البلاوي اللي احنا فيها دي كلها يا سعادة البيه، واذا كان يعني في حد قتل الله يرحمه الحاج ابراهيم يبقى هو دحروج.
ايوه هو دحروج يا سعاده البيه، لان الله يرحمه لا كان بيرتاح له ولا حتى بيحب يشوفه، وانا كمان ما كنتش بطمن له. لا ومش بس كده، انا كمان بقى عندي اللي لازم اقوله دلوقتي عن اللي اسمه دحروج. عايزه تقولي ايه عن دحروج يا ساميه؟ حصريات درامية. اصلي من جمعتين 3 كده قابلته في السوق ولقيته بيقرب مني وبيقول لي اسمعي بس اللي هقولهولك يا سامية، ما تبقيش عبيطة. امال عايز تقول لي ايه وعايزنا اسمعه يا سي دحروج؟ الراجل الوحديه وحداني، لا له ابن ولا بنت ولا ست ولا عيل ولا تيل، وعنده كتير قوي رصيد وفلوس وتجارة بتجيب دهب. يا طب وانا مالي ومال الكلام ده؟ عبيطة، انت خدمتيه بدل السنة 3 سنين، ده حقك انت بيه وبفلوسه من اي حد تاني غريب. طب والمطلوب ايه يعني ان شاء الله؟ يتجوزك، يكتب عليك وتبقى انت الكل في الكل. لا ده انت خرفت بقى يا دحروج، وبتلطش في الكلام وبتلوش والسلام. ما تبقيش هبلة. امال طب والنبي ما حد اتهبل غيرك وعليا النعمة، لو كررت الكلام ده مرة تانية لكون قلب الدنيا فوق دماغك ومفرج عليك اللي يسوى واللي ما يسواش. كان بيشجعك يعني او بيحرضك تطلبي الزواج من مجني عليه او حتى تورطيه في الزواج منك؟ ايوه يا بيه، ايوه منه لله منه لله، ما تمرش في اللي كان بيعمله معاه الحاج الله يرحمه، منه لله منه لله. ايوه يا باشا، انا عايز اقول حاجه ما قلتهاش ولا كنت عايز اقولها، لكن الظاهر ضروري اتكلم واقول اللي كنت حالف ما اقولهوش، لكن غصب عني. ويا ريت يسامحني ابراهيم، الحاج ابراهيم، يا ريت يسامحني. عايز تقول يا دحروج؟ وعايز المجني عليه يسامحك في انك تقوله؟ اتفضل يا باشا، اتفضل شوف الورقه دي، اتفضل يا باشا. ايه دي؟ ورقة ايه؟ دي ورقة جواز. ايوه يا باشا، ايوه، والله يرحمه اداها لي وطلب مني اتحفظ عليها واشيلها معايا واخليها سر محدش يطلع عليها غيرنا. انت كمان شاهد على الزواج ده يا دحروج؟ ايوه الزواج العرفي يا باشا. معنى كده ان سامية عبد المنعم كانت متزوجة عرفي؟ ايوه يا باشا. حضرة الضابط، الورقة دي ورقة جواز عرفي، واسم الزوج واضح واسم الزوجة واضح واسم الشهود كمان، وواحد منهم هو دحروج أبو خاله اللي كان محتفظ بالورقة، ودي كانت رغبة المجني عليه إبراهيم عليوة واللي هو الزوج في الورقة. إيه يا ترى؟ في اعتراض على الكلام ده أو على الورقة أو على اسم الزوجة اللي هو اسمك؟ أيوة اسمي، والجواز كان بيني وبين الله يرحمه إبراهيم، والكلام ده كان أكتر من 2 سنين. لكن انت ما ذكرتيش ولا جبتي اي سيره لموضوع الزواج العرفي ده اللي بينك وبين المجني عليه، رغم اننا سمعنا اقوالك اكتر من مره وابدا ما ذكرتيش اي حاجه عن الموضوع ده. هو اللي قال لي كده يا بيه، وغصب عليا ما جبش سيره خالص. ده اللي هو مين يا ساميه؟ الله يسامحه بقى كباره، هو اللي قال لي وطلب مني كده وهددني كمان بالقتل والذبح لما عرف ان انا اتجوزت من الله يرحمه جواز عرفي، وقال لي خبي الورقه واوعي تظهريها ولا تجيبي سيره عنها خالص لحد ما نتخلص منه ويموت وينتهي ونبقى نظهر الورقه دي، وطالب انا بالورث وبحقي باعتباري ان انا مراته والوريثه الوحيده له في كل ثروته. وارتكبتي جريمتك وقتلتيه يا ساميه. انا سبت باب الشقه مفتوح ونزلت على السوق وقعدت اكلم ده واكلم دي واثبت ان انا موجوده في السوق زي كبارة مرساني وفهمني بالظبط. وهو بقى كان في الشقه بيرتكب الجريمه وبيقتل المجني عليه. ايوه يا بيه، واتصل بيا بالمحمول وقال لي خلاص كل شيء تمام، تعالي بقى تعالي نضفي الدنيا. ورجعت انت من السوق ودخلت الشقه وبلغتي وقتها عن الجريمه. ايوه، وده بعد ما مسحت كل شيء ممكن تكون عليه بصمات كبارة. هو فهمني كده، هو اللي قال لي كده، منه لله منه لله.
عليا وقدر يملى دماغي ويسيطر على تفكيري، وانا طوعته يا بيه، طوعته. طوعتيه واتفقتي معاه وساعدتيه وسهلتي له ارتكاب الجريمه. ايوه كان الشيطان اشطر مني، الشيطان وكبارة هما اللي خدوني في سكة ضلمة ما يمشيش فيها الا المجرمين اللي زيي، السكة اللي بتوصل لحبل المشنقة. ايوه الحبل المشنقة. ايوه انا والمجرم كبارة منه لله، احنا اللي قتلنا الراجل الطيب ده. ايوه احنا اللي قتلناه عشان نورثه وعشان نتجوز انا وكبارة بفلوسه، لكن ادينا اهو ما ورثناش غير الخيبة والندامة وغضب ربنا علينا. اشنقونا لاننا ما نستحقش غير الشن، ما نستحقش غير الشن انا وكبارة. اشنقونا. بعد الاطلاع على الأوراق وسماع شهادة الشهود، وبعد سماع مرافعة النيابة والدفاع، بعد الاطلاع على مواد قانون العقوبات، وبعد الرجوع إلى فضيلة المفتي، حكمت المحكمة حضوريا على كل من حسين سيد أحمد كبارة وسامي عبد المنعم الجواليني بالإعدام شنقا. رفعت الجلسة.